أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جيم سبق ج زا ألف مد سبق زا همزة دو سبق أن جزاء همزة لام سبق ال ميم سبق ما لام کڑی سبق مد لا همزة سين إي كاف سبق ك تا پیش تو الملائكة همزة نون سين إن نون ألف مد سبقنا إنا همزة عين سبق أر طايا سبق طي نون ألف سبقنا إنا أعطينا همزة سين إي لام يا سبق لي نون ألف مد سبقنا همزة سين إي يا ألف سبق يا با سبق با ها ميم بيش هم إلينا إيابهم خايا سبق خي رايا دو سبق وين يا سبق يا را سبق و ها الٹا پیش خيرا يره خيرا يره خيرا يره شين را سبق شر رايا دو سبق وين يا سبق يا را سبق و هم الٹا پیش شرا يره شرا يره شرا يره ميم يا سين مي قاف ألف سبق قا تا يا دو سبق تن يا واو سبق يو ميم سبق ما ميقاتا يوم فا سبق فا ميم يا سبق من يا عين سبق يع ميم لام سبق مل فمن يعمل يا واو سبق يو ميم سبق ما همزة سين إي ذال يا دو سير ذين يا صاد سبق يص دال بيش دو را نون بيش نون ألف سبقنا سين بيش سو يومئذ يصدر الناس يومئذ
يصدر الناس ميم را سين ميم را با سبق رب سين بي كاف سبق كا ميم ربك را سبق را سين واو بيش سو لام ميم دو بيش لوم ميم سين مي نون لام صبر نب لام کھڑی صبر لا ها سين هي رسول من الله من الله رسول من الله صاد بيش صو حا بيش حو فا ميم دو زبر فم ميم بيش مو طه زبر طه ها زبر ها را زبر را تا دو زبر تن صحفا مطهرة صحفا مطهرة